السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم يا أعز الحبائب، إن شاء الله يا رب تكونوا بصحة جيدة وتكونوا بخير يا رب العالمين. أنا بخير والحمد لله. حبيباتي، اليوم خممت فيكم في سلطة، يعني سلطة تاع البيطنجال، خفيفة باردة سهلة بزاف. اللي يقول لك باللي عندي البيطنجال وما على باليش راني حيرة واش نديرو، شحال وحدة تشريه، وانا كيما يقول لك خممت فيكم قلت علاش لا بزاف اللي طلبوا لي هذه الكيفيه وقالوا لي تعيشي يا قلت ديريها لنا. بزاف يحبوا البيطنجال، وانا وحده من الناس اللي نحب البيطنجال نموت عليه، وسورتو هاد السلطه، يعني هذه سلطتي المفضله. سلطه يعني بارده وخفيفه كما شتوني. عندي حوالي حبه ربعة ولا خمسة حبات، نتوما والكيفيه اللي حبيتوها. انا حبيت نوريكم الطريقه كيفاش حبيباتي، وانتوما والكيفيه ديالكم وما حبيتو ديرو كيما شفتوا هنا. ديجا البطنجال تاعنا كنا غسلناه ديجا من قبل ونشفناه مليح بطرشونه كتكون نقيه ونظيفه، مسحناه نشفناه مليح بسكم بعدا تي كي نقوه. شوفوا كيفاش شوطو على الطابونه، شوطو على الطابونه كيما زمان. ونقيتو ندير هكا يدي في الماء ونقيه غير بشويه برك، ما نغسلوه ما والو، هكا نشمخو يدنا برك ونحولو هذيك القشوره، وهذيك القشوره تروح لنا بكل سهوله لما يكون الباذنجان تاعنا مشوي مليح. كيما تشوفوا البنات، وكي تحب حبيبتي كي تحبوا تشروا البيطنجال كي تروحوا تشروه، ولا توصلوا الازواج تاعكم ولا الامهات ولا الاباء، ولا قولوا كي تمس البيطنجال تلقاه طري، هذاك بيطنجال مليح. بصح هذاك اللي يكون يابس هذاك دائما تصيبي فيه الزريعه من داخل، تصيبيه عيان. دائما شري هذاك الطري. كيما شفتوني البنات، هاوليك شروتو نقيتو مليح كيما قلت لكم، نشمخو يدنا بالما برك ونقوه مليح، ومن بعد نقطعوه هكا قطع صغيره مسكين. تكون عندنا الموس يكون ماضي. بالك برك على يديداتكم حبيباتي، سورتو المبتدئات، يعني هكا ديروا كسلطه خفيفه. سلطه بارده، يعني كيما نقولوا جاي رمضان، يعني ما نكذبش عليكم بزاف بنينه هاد السلطه. كيما شفتوا عندي حوالي زوج حبات، زوج سنينات ولا ثلاثه. انا هنا برك حطيت لكم الثوم باش تبان لكم، وانتم ما حبيتوا كيفيه الثوم نقطعوه هكا قطع صغيره. ان شاء الله يا ربي تجربوا هذه الكيفيه. وكيما يقول لك البنات، نغتنم الفرصه ونقول لكم البنات، كيما يقول لك، يعني هاد المصيبه اللي طاحت علينا ما نيأسوا لهاش، نقعدوا البنات ندخلوا لها هكا القناه ونشوفوا، نتعلموا طياب، نقراو القران، نستغلوا الوقت تاعنا حبيباتي. من كيما شفتوني هاي لك الثوم تاعي هرستها هسه في المهرس. كيما قلت لكم البنات، نستغلوا الفرصه هكا ونتعلموا، ما نقعدوش نشوفوا غير في الحصيله شحال هي تطلع. ما نكذبش عليكم، كي تشوفي قلبك ولا غير قلبك يتشوك شغل، تبقاي تيأسي كاع، تقولي يا ربي واش راح يصرى واش راح يكون. انا من القناه تاعي حبيباتي نحييكم، نقول لكم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله انا احساس ان شاء الله هاد المصيبه ان شاء الله يرفعها علينا رب العالمين. البنات ما تنساوش الدعاء تعيشوا، ما تنساوش تقراو القران، نرجعوا لربي سبحانه ونذكروا ربي سبحانه. كيما يقول لك ان شاء الله والله العظيم يتاسف الانسان على الشيء اللي صرالنا بالفعل. بالفعل يعني ما راح نقدروا ننساو هذه الحكايه، ولكن لازم نتعايشوا معاها ولازم ننساوها. كيما يقول لك نوضوا نطيبوا، نفرحوا وليداتنا، نفرحوا العائله تاعنا، نلعبوا مع الاطفال تاعنا، نقروهم. كيما يقول لك ما نقعدوش غير هكذا برك. كيما شفتوني حبيباتي، حطيت المعدنوس وحطيت هذيك الثوم، دوك نحط زيت الزيتون، الملح. انا نعرف بنات الجزائر ما شاء الله عليكم، كيما يقول لك نجبدوا المصحف نقراو ما تيسر لنا من القران، نصوموا دوكا راهو شعبان، نصوموا شعبان، ندعو ربي سبحانه باه يرفع علينا هذا الضرر يا رب العالمين، لان الله هو الشافي وهو العافي، هو كل شيء. يعني ربي هو اللي درنا هاد الكارثه، وربي هو ان شاء الله ينحيها علينا باذن الله تعالى. احنا مسلمين، وان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا الضرر يا رب العالمين. منا من القناه تاعي نحييكم وحده وحده، نحيي كامل المشتركات تاوعي، كامل الناس اللي تشوف فيا، المشترك الجدد اللي دخلوا معايا، نقول لهم تحياتي لكم. وكما قلت لكم حبيباتي، نوقفوا على عمرنا، نوقفوا على دارنا، نوقفوا على وليداتنا، نوقفوا حتى تخلص علينا ان شاء الله هذه المحنه، ونجوزوا شهر رمضان نجوزوه بخير والحمد لله. لازم احنا نخلقوا السعاده، هذا المرض لازم نتحداوه بقوتنا، بالايمان تاعنا. كيما يقول لك نتقربوا من ربي سبحانه. كيما شفتوني البنات،
نخلطوه مليح. نطيبوا الاكلات كيما يقول لك نطيبوا لوليداتنا الاكلات الصحيه. علاش درت لكم هاد التعبيط نجال باسكو هذه اكله صحيه خفيفه، ما نقعدوش ناكلوا بالك غير في الامور اللي تزيد تسمنا، نخرجوا من موضوع ندخلوا في موضوع اخر. ناكلوا هاد الاكله، شوف هذه خفيفه، مثلا طيبنا طيبنا شوربه، ولا طيبنا طاجين زيتون، ولا طيبنا هكا مثلا عدس، مثلا لوبيا، نزيدوا لها هديه كمقبله هكذا خفيفه، كسلطه خفيفه، ولا تاكليها بالمطلوع ما شاء الله، يعني ديري كسره هكذا وتاكليها، يعني والله ما تحتاجي لاكله واحده اخرى. وزيد اكله صحيه 100%. زيد حطيت لها، شوفي حطيت لها الخيار، حطيت لها طماطم. انا كان هنا عندي واحد لي زيبيز، هادوما لي زيبيز تاعي مختصين من الترك، هادوما جابوهم لي من الترك. ولكن نتوما ديروا لها شويه فلفل الحار، هذاك شويه اللي تحب. كاين فلفل احمر هذاك الحار اللي موالفه نطيب لكم به البنات، ولا في شويه فلفل اسود، ماشي شرط. هاد لي زيبيز كيما شفتوهم لك هامليك، انا هادو كانوا متواجدين عندي يعني من قبل. وانتم حبيباتي اللي ما عندهاش هادي الكلوسمو كيما قلت لكم، دير الفلفل هذاك الحار، داك اللي مرحي، وفلفل احمر. هاوليك شوفوا كيفاش جاب نتيجه الشهي. شهيتكم في الجنه حبيباتي يا بنات الجزائر يا الفحلات، دعموني، دعموا بنت بلادكم، ما تخلونيش كيما يقول لك باش القناه تاعي ان شاء الله تطلع، ونزيد نمد لكم الا الافضل والافضل يا اغلى الحبيبات. ونقول لكم يا حبيباتي كيما قلتها لكم ان شاء الله تجربوا هذه الكيفيه، ونقول لكم الى فيديو لاحق، ونقول لكم مع السلامه.